بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. غادي نجيب لكم واحد القصيدة على سيدي الخضر شاي الله به. بسم الله. يا سيدي دير مزية مدح النبي والأولياء، نويت نزورك بالنية يشفى قلبي من دلبلية. أنا يتمنيت نزور الوالدك المشهور، مقامه يرويك النور جاني مرسول بالخفية. عيط لي باسمية ناس رحمة ربي لا تقولش خلاص، زاير كيف وكيف الناس اللي تخميس مع العشية. في المركب رجعت فرحان وطرت ربي يا الأخوان، ليه نوصلوا في الأمان ونزوروا القبرية. بعد ساعة فيها اللي وصلت بالبسمالة للباب دخلت، الفاتحة بها سهلت وقريت سورة البسرية. يا لي زور سيدي الخضر في مقامه تما ينظر، النخلة خارجة من القبر أنا شفتها بعينيا. زور مولا النخلة العرجان زينها في صالة مدرجة، مبروجة كي الهلال المبرجة سبحان ما خلق مولايا. الخضر مدفون في الدهرة لي زورو والو مرة، ما ينساش ديك النظرة واش خلق رب العليا. شوف النخلة ممدودة واش برعة على الأرض مرفودة، دايرة حد ومحدودة وعلى الركيزة ملوية. الخضر لك حال ود بن خلوف من الغرب للشرق معروف، يجوها الزيار بالألوف نسوان رجال ودرية. مدح للنبي الرسول وجهد الكفار سبنيول، مع رجال أصول رجال الله والصوفية. سنجق كل عام يرفرف والزيار زين الصف، بطبر والغيطة والدف والفرقة العيساوية. شيوخ تمدح دايرين ديوان وجمايع في كل مكان، الجاوي طالق ريحان فوقنا الشموع مدوية. ما ننساش دوك الليالي يبقاو متورخين في بالي، أنايا وضي هلالي شعيب الخضر والجمعية الله يرحمه. أنايا وضي هلالي شعيب الخضر والجمعية، في عام 990 الألف شهداء زدها عامين، شهر 8 كنا متوسطين وعدد بعداد العصرية. كتبت قصيدة على الخضر وختمت اسمي عبد القادر، بالمكي قايم حاضر ومسلم للأولياء. يا ربي انت اللي تكافي، يا ربي انت اللي تكافي وعلى عبدك انت اللي تعافي، برزقك انت اللي تكافي انت يا رب الدنيا. صلوا على النبي العدنان محمد بشرب القرآن، حبيب الله سيد العربان صلوا عليه كل وقتية. للشعراء والشيوخ مسلم، للهبال دراوش مستغانم، مدينة سعيد وبالقاسم والأحباب اللي ضايرين بيا. الله يرحم اللي رباني تعب عليا وكبرني، علمني وقراني طريق الخير بالوصية. يا من سعد يمدح بالقصيد راه وصف سيدي من بعيد، يا حفظه رب الحافظ يحفظ له الجنان والذرية، بارك الله فيكم.